كنت جالس مؤخرا كنعاود في الرسوم، وطحت في واحد الرسوم اللي تفرجنا فيه شحال هادي اللي سميتو القناع الاخضر. أتحفهم بأفكاري، فكرة عظيمة، لنقوم معا بزيارة المحافظ. ولكن هاد المرة ما شفتوش بحال فاش كنا صغار، شفتو بواحد الطريقة مختلفة. لاحظت واحد الحاجة اللي في شكال الشخصية الرئيسية في الرسوم، ملي كيلبس داك القناع كيولي كيجري كيضحك، كيولي ما كيبقاش كيخاف، واللي هي الحاجة اللي العكس تماما ديالو في l'état العادي. وسولت راسي واش حتى حنا في الحقيقة ما كنلبسوش بحال هاد الاقنعة. في علم النفس كاين واحد المفهوم سميتو الذات الاجتماعية، يعني الصورة اللي كنبنيوها للناس باش يقبلوا علينا ويولي عندنا واحد القبول. كنلبسوا قناع ديال القوة وحنا خايفين، قناع ديال الفرح وحنا عيينا، قناع ديال الثقة وحنا كنشكو في راسنا. وكاينه حتى واحد الحاجة واحدة اخرى سميتها اليات الدفاع النفسية. العقل ديالنا كيدير هاد الاقنعة باش يحمي راسو من الالم ومن رفض الاخرين. المشكل هو انه مع الوقت القناع كيولي هو الهوية ديالنا، كنساو شكون حنا بصح وكنعيشو غير باش نرضيو الناس. السؤال الحقيقي ماشي هو علاش كنلبسو الاقنعة، السؤال هو واش كتعرف راسك بلا داك القناع. جرب تحيد قناع واحد وتكون صادق واخا غير مع راسك، حيت اقوى نسخه منك ماشي هي هذيك اللي الناس كتعجبهم، ولكن هذيك النسخة اللي انت كتكون فيها هو انت. السلام عليكم. قناع اخضر، قناع جميل، قناع ليس له مثيل.